السلام عليكم اعزائي المشاهدين، نتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نتمنى تكونوا بصحة جيدة ونتمنى لكم مصير موفقة ان شاء الله لكم ولوليداتكم يا ربي. ان شاء الله غادي نقدم لكم هذه الحرشه ديال البلبوله ديال الزرع. كما كتشوفوا كتجي روعه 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 يا البنات، اللي كيحبوا المالح، اللي كيموتوا في المالح. هادو حريشات مالحين البنات بالزيتون والفرماج. ان شاء الله غتكتشفوا اشنو فيهم من غير الفرماج والزيتون. كيجوا رائعين وكيجوا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. الطياب ديالهم كيجي رائع وكيجي زوين. كنقدموهم هكا مع الزيتون الكاشير مع الحامض. نتوما الاختيار ديالكم، كتقدموهم باش ما بغيتو. وكويس ديال اتاي قدموه مع اتاي، كيجوا رائعين البنات. نتمنى ان شاء الله ينالوا اعجابكم ونخليكم مع الفيديو اكتشفوا المقادير وطريقه التحضير وطريقه الطياب. كما كتشوفوا كيجوا روعه منهم. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. وما تنسونيش في ال like وما تنسونيش في ال partage، فضلا وليس امرا. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. كما كتشوفوا معايا هنا عندي 4 ديال الكيسان ديال البلبوله ديال الزرع. كما تشوفوا داك الرقيقة اللي كدار في الخبز، كتجي زوينة يا البنات في هاد الحريشات. هنا عندي معلقه الملحة، معلقه كتبقى هذيك الملحة كتبقى على حسب الذوق. هنا عندي معلقه البزار مع مرش كما كتشوفوا معلقه صغيرة. هنا الكمون حبوب معلقه. هنا الزعتر حتى هو معلقه، والخميره ديال الخبز وخميره حجم 8 غرام 7 غرام. صافي نخلطوها بالنواشف مزيان. كتجي يا البنات رائعة. هنا البنات ما نديرش فيها السكر، نتوما اللي بغيتو السكر ديروه، انا ما بغيتش ندير فيها السكر. الا بغيتو ديروا شي معلقه السكر ديروها. اما هي هذه كتجي مالحة، هاد الحريشه كتجي مالحة. هذيك المعلقة كديروها ديال السكر بحال هكا باش كتجيكم ديك الحريشه هي كتجي محمرة. انا باش ندير فيها السكر نهائيا. صافي هنا غنزيد الكاس ديال الزيت البلدية، بركة ديال العنبه، صافي ونبسسها مزيان بهاد الزيت. ندخل فيها هاد الزيت كما تشوفوا. كتجي البنات شهوة منها. ما تبارك الله. غندخل فيها الزيتون، ندخل فيها الفرماج، غندخل فيها الكاشير ولا l'anchois اللي موفر عندكم البنات، ولا بغيتي تضيفوا عليها علبة ديال الطون حتى هي كتجي رائعة، كتواتى مع الزيتون والفرماج. صافي كما كتشوفوا تبسبسات مزيان. نحاولوا ندخلوا داك الزيت مزيان. صافي هنا غادي نخدم بيدي باش نتحكم فيها مزيان. صافي كتجي بهذا الشكل البنات، كتجي مبسبسه هكا. صافي هنا غنزيد عندي الفرماج وعندي الزيتون وعندي الكاشر محكوك. نتوما كما قلتو تعوضوها بالطون ولا ديروا غير الزيتون والفرماج، المهم متوفر عندكم. كندخلوه هكا. الريحة يا البنات طالعه منها رائعة من داك الزيت البلدية، ريحه هاد l'anchois زوين زوين، كيجي فيها زوين. صافي، هنا غنجيب الماء يكون دافي، الماء يكون البنات دافي بحال العجينة ديال الخبز، بحال بين نعجنو، يكون دافي باش تخمر معانا. صافي تندخل فيه هاد الماء صافي ونخليها تشرب. الا خصني الماء بانت لينا ثقيلة نزيدها الماء حيت غتشرب تبارك الله، كتشرب هي هاد البلبوله. كما تشوفوا راه ثقيلة، باقا ثقيلة. هنا غنزيد الماء. كما كتشوفوا كل ما غالب عليها هكا باقا غتشرب. صافي البنات حنا كنغطوا عليها واحد 10 دقائق نخلوها كتشرب لينا هاد الماء ديالها. صافي وكندوزو نطيبوها ان شاء الله معكم ونشوفوا طريقه الطياب كيفاش غادي نطيبوها. خليكم معنا تشوفي. العجينة ديالنا بعد ما خمرت معنا غادي نطيب فيها كما كتشوفوا كتجي هكا. صافي هنا درت البوطه ديك بديت كنطيب. هنا كنديروا البلبوله هي الاولى كما كتشوفوا. لا عندكم هاد المقله، ما عندكمش هاد المقله ديروا المقله العادية وكديروا داك السركل، ديروا طياب بحال طياب الحرشه، بحال الشكل ديال طياب الحرشه. صافي البنات ساهله. صافي كنديروا شوية ديال هكا ديال البلبوله اللي كنهزو بالمعلقه، كنعبرو بالمعلقه ديال الاكل اللي كنعبرو بها على هذا الشكل هذا. كل دائرة كنديرو فيها معلقه كما كتشوفوا. باش كيعطونا داك المنظر شكلهم صغيور وزوين. نتوما الا ما عندكمش المقله ديروها في المقله الكبيرة، يمكن لكم ديروها في المقله الكبيرة حتى هي كتجي زوينة، كتقطعوها على الشكل اللي بغيتو. زوينة البنات. بالنسبة للناس اللي عندهم السكر ما تيبغوش ديال الحرشه الاخرى اللي فيها الحلاوة، عليهم به هذه صحية وزوينه بالنسبة للوليدات، بالنسبة زوينة بزاف هاد الحرشه المالحه ديال البلبوله. كتجي البنات شهوة منها. والبوطه البنات تكون مهيله، متكونش مجهده. بالنسبة للبنات المبتدئات يقدروا يطفوا البوطه حتى كان يعمروا، بحال اللي عندهم هاد المقلات هادي حتى كان يعمروها فاش يشعلوا البوطه عادي باش كطيب مقاده معانا. هاد الشكل كما كتشوفوا بحال هكا. دابا هنا غنديروا البلبوله عاوتاني من الفوق بحال هاد الشكل هذا هكا، هي كتبدا تحمر لينا من الجناب وكنقلبوا. يعني كتشوفوا هاد الاولين بداو كيتحمروا، هي تحمروا صافي ونقلبوهم. طيب بارك الله كطيب هي كتوجد معانا. وهاد المقله مسربيه. بحال كيبانو لي شي جنيب خارج كنعاود نجمعو بالباله هكا. صافي غنمشي لهاد اللولات هادو وكنقلبهم. كنقلبو، كنوركو واحد الطريقة واحد شوية هكا باش تقاد، باش كتجي مقاده معانا. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو البنات رائعين. كما كتشوفوا البنات راهم كيجيو على هذا الشكل الرائع. وكنحطوهم وكنغسلوا المقله، ديما المقله خصها تغسل. كنغسلها البنات باش ما تبقاش فيها ديك البلبوله طايحة محروقة اللي كتكبوا عليها الاخرى كتخلي كتلصق فيها. داكشي علاش خصها تغسل البنات. صافي ونعاودو نعمرو بنفس الطريقة، كنصبقو هاد البلبوله هكا. صافي كنهزو عادي. الا بغيتوها تجيكم شوية عامرة، شوية ملحمة، شوية غليظة، شوية كتزيدوها، ديروا معلقه وكتزيدوا واحد شوية. صافي على حساب الدائرة هنا هادي خصها تكون تعمر مزيان. صافي نقادو. المقله كما كنقولوا البنات تكون منقوصه، البوطه تكون منقوصه، النار تكون مهلين عليها مزيان باش تطيب لينا مزيان، طيب على خاطرها. نقلبو هكا الجنيبات، ما نقولوش لكم يا البنات واحد الريحة كتشهي طالعه لنا، ريحه الزيتون والفرماج والزيت البلدية، يا سلام، كمون. هكا نديرو البلبوله من الفوق. صافي ملي كتحمر لينا كنقلبوها. هنا كما كتشوفوا المكياجات معنا كتجي رائعة البنات، كتجي شهوة منها، كتجي على هذا الشكل هذا. الفرماج كيبان معلكه، كتبان معلكه في الفرماج الداخل كما كتشوفوا، كتجي روعه منها، شهوة منها، كتجي غزيله البنات وصحية تبارك الله. الخبز ديال هاد الزرع تبارك الله ما شاء الله، زوين زوين بزاف. وراه تبارك الله كتخرج لكم تبارك الله 4 الكيسان اللي درت انا تبارك الله تيخرجوا هذيك 40 حبه، خرجوا 40 حبه وما فوق على حساب هذا القياس اللي درت لكم ديال المقله. صافي هنا نبداو نقلبو هذا تبارك الله كتحمر. صافي، ونمشيو على هاد بحال هكا حتى نسالوهم. نرجعو معكم الطبق النهائي ان شاء الله. هما الحريشات ديالنا بعد ما وجدناهم كنقدموهم على هذا الشكل هذا، كنقدموهم مع الزيتون كاشير والحامض كما كتشوفوا، كيجيو رائعين، كيجيو هائلين. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش في ال like وما تنسونيش في ال partage، فضلا وليس امرا. نخليكم مع الفيديو باش تكتشفوا المقادير والطياب ديال الحرشه كيفاش كيجي.